الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أننا إلى الله صائرون، وهناك الكل مسؤولون عما كانوا يعملون. فإلى متى التسويف والتأجيل؟ ليسأل كل منا نفسه: متى أرضي ربي؟ متى أرتب وقتي؟ متى أبدأ صفحة جديدة؟ ونحن قادرون عباد الله على أشهر فضيلة دعانا ربنا في هذه الأشهر الحرم إلى أن لا نظلم أنفسنا بارتكاب المعاصي والذنوب وتفويت فرص الطاعة والذكر لعلام الغيوب. قال تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وأبناؤنا أيضا قادمون على إجازة صيفية. هل أعددنا وبرمجنا لأنفسنا ولهم طريقا واضحة؟ أم كم من أمان طارت في الهواء؟ كم من وقت ضاع بلا جدوى نتيجة عدم الترتيب؟ فاليوم هو فرصتك. ابدأ بتنظيم وقتك، خطط لأيامك، اجعل لك وردا من القرآن، وموعدا للعلم، وساعة للتفكر، ووقتا للعمل، وخلوة مع الله عز وجل. في كتاب الزهد للإمام أحمد وابن أبي الدنيا أن سليمان بن داود عليه السلام مر في موكبه والطير تظله والجن والإنس عن يمينه وعن يساره. قال: فمر بعابد من عباد بني إسرائيل في حرفه، فقال: والله يا ابن داود لقد آتاك الله ملكا عظيما. قال: فسمع سليمان كلمته فقال: لتسبيحة في صحيفة مؤمن خير مما أعطي ابن داود. فما أعطي لابن داود يذهب والتسبيحة تبقى. فقال: يا نبي الله، عندي 3 كلمات لو سمعتهن. فنزل سليمان إليه وقال: ما الكلمات 3 التي تريد أن تذكرني بهن؟ قال: أنت لا تحس بنعيم أمس، وأنا لا أحس بتعب أمس، فنحن في ذلك سواء. قال: صدقت، فهات الثانية. قال: أنت تموت وأنا أموت، فنحن في ذلك سواء. ثم تأتي القيامة وهي الثالثة: أنت ستسأل عن ملكك كله، وأنا أسأل عن الفأس الذي أعمل به. أنا أقول لله هذا، فماذا أنت تقول لله إذا حاسب؟ إذن حسابي أيسر من حسابي. فبكى سليمان وقال: لولا أن ملكي هبة لا ترد لسألت الله أن أكون مثل هذا العابد الحراث. ثم قال: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. انظروا يا عباد الله، ما أعظمها من موعظة. ماذا نقول نحن يا ترى لله عن نعم جحدت وما شكرت، وأوقات في غير طاعة صرفت،
ويوم القيامة سنحاسب على كل هذا، وقفوهم إنهم مسؤولون. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. هذا وصلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، فقال ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين سادتنا وأئمتنا في الدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الحسن والحسين أمهما فاطمة الزهراء، وعن أهل بيته أجمعين وأزواجه وسائر أصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بحبهم واعصم ألسنتنا عن سبهم وأدخلنا الجنة معهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين، وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، وفرج هم المهمومين، واقض الدين عن المدينين، واغفر للأحياء والميتين، وأطل أعمارنا في عافية، وادفع عنا الغلاء والبلاء والأمراض والأسباب والفتن ما ظهر منها وما بطن، واجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، لا إله إلا الله. ولذكر